سادة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نقدم لكم هذه الشقة. هذه شقة جميلة جدا، شقة اللي ممتازة وممتازة جدا. هذه الشقة هذه المساحة ديالها هو 65 متر. هذه باقا في الطابق الثالث. يلا تسيقوا تبعوا جوج شقق، باقا الشقة الثالثة. هذا هو الصالون، صالون كبير ممتاز، شارع كبير، لوطيسمه جديده. عندنا كلشي غيكون مبني، لوطيسمه جديده هي هذه. شوفوا ديال البحر عندك من هنا، ممتاز وممتاز جدا. هذا هو الصالون ديالنا. هنا عندنا الغرفه الاولى اللي جات مقابله مع الصالون. مباشرة عندنا الحمام الرئيسي، وهنا كاينه عندنا المطبخ، مطبخ مجهز بالكامل. شقة جميلة وجميلة بزاف. المساحة ديالها هي 65 متر، الثمن ديالها هو 49 مليون، قابل للتفاوض. هنا راه عندنا كما قلت هذه الغرفة الرئيسية بالحمام ديالها 65 متر وفيها جوج حمامات. جميل وجميل جدا. هنا عندنا البالكون، وهنا عندنا بلاكار كبير وكبير بزاف. شقة جميلة وجميلة جدا، فيها جوج الحمامات، جوج الغرف، صالون ومطبخ مجهز. المساحة ديالها 65 متر، الثمن ديالها هو